جماعة l'AADL اللي كان عندهم مشكل في الدفع، اللي ما كانوش قادرين يخلصوا من ديسمبر اللي فات، ما جاهمش كاع امر بالدفع. دير في حسابك باللي البارح واليوم هم داروا des mises à jour جدد في الموقع، يخرج لك باللي الاغلبية اللي ما كانوش قادرين يخلصوا راهم عطاوهم طعون واحد اخرين لازم يديرهم، تسمى رفض واحد اخر، عندهم رفض واحد اخر لازم يديروا طعون. الرفض زوج، كاين رفض تقدر دير عليه طعن تلقاه هكذا بالكحل، كاين رفض ما تقدرش دير عليه الطعن حاليا، ما على بالناش est-ce que رفض نهائي خلاص الله يسهل عليك ما تزيدش دير طعن، c'est bon انتهت حكايتك معاهم، ولا بعد يديروا طعون الله اعلم. كما كنتوا تشوفوا كاين حسابات قدر يدير طعن، ولا كاين الخانة هذيك تاع الطعن يقول لك هاي لك واش تابلودي، كاين خانات لا لا قال لك c'est bon نتايا c'est bon. كيما كنتوا تشوفوا راني ملون لكم بالاصفر اللي تحته، هام لك les captures. Donc اول حاجة ديرها ادخل الحساب تاعك، جميع واحد ما قدرش يخلص بعث له هذا الفيديو ثاني، يدخل الحساب تاعو ي vérifier، اذا خرج له رفض فيه طعن يشوف واش لازم. كاين اللي عباد عاودوا دومونداو لهم تصريح شرفي، كاين عباد عاودوا دومونداو لهم هذيك fiche de paie ولا C20 تاع 2024، كاين اللي قال لك الاجر ما يساويش ولا اقل 24، كاين اللي قال لك باللي 12 مليون ديباساو 12 مليون، كاين اللي قال لك تاع رخصه البناء لازم يعاود ودار تراب ودار ما بايش انا وشنو. Donc فيريفيو les comptes تاعكم وتبان، تسمى دير حسابك عاود وجد هذه الوثائق اذا قدرت دير طعن. اللي قال لك ما فيهاش لازم تستنى وخلاص. حاليا هذا واش كاين، درت لكم des captures على شوية حالات باش تفهموا، ومن كي تكليكي على الطعن تخرج لك ثاني باللي قادر دير طعن، الاخرى ما كاش، ما تقدرش كاع دير طعن. Donc voilà هادو التحديثات في نصف رمضان هذا. اي حاجة اكتيفيو les notifications ومرحبا بالجميع. بعث la vidéo لجميع واحد راه inscrit مسكين ما قدرش يخلص ولا حاجة، au moins يفهم باللي كاين تحديث جديد وصاري، يفيريفي الحساب تاعو باش يفهم est-ce que حيعاود يوجد وثائق واحد اخرين، يدوموندي C20 واحد اخر ولا ما فيهاش كاع. Donc voilà وشكرا، صحة فطوركم وان شاء الله كاع تنجحوا.